ازيكم حبايب قلبي؟ وحشتوني كتير كتير. الدونتس بقى وجمال الدونتس كلنا بنحبها اكيد، بس هي ليها تكنيك كده في العجينة يعني كمان. هي من المخبوزات او هنقول بقى الحلويات عموما، يعني اللي هي بتخمر مرتين. زي ما قلت لكم هي ليها تكنيك معين كمان علشان تطلع معاكي مظبوطة وناجحة، وزي ما انت شايفة في منتهى الشياكة، وحاجة كده هتشرفك قدام أسرتك. اعمليها وهادي حبايبك هيفرحوا بيها جدا. يلا بقى نشوف كده طريقتنا ومقاديرنا. بصوا يا جماعة، دي المقادير اللي احنا هنعمل بيها الدونتس النهاردة ان شاء الله. هنا معايا كيلو دقيق جميع الاستخدامات. هنا معايا نص كيلو من اللبن الحليب، بس حطيت له 3 معالق كبار من اللبن البودرة. بيخلي يعني بتخلي الدونتس كده طعمها جميل جدا. وهنا معايا 3 معالق برضو كبار من الزبدة. هنا معايا نص كوباية من السكر البودرة، يفضل انه يبقى سكر بودرة. وكمان معايا 3 بيضات، ومعايا الخميرة، ظرف خميرة، ومعايا 2 فانيليا. خلاص كده ده بالنسبة للمقادير. وهنا بقى المية عشان هنعجن بيها. يلا على العجان ونشوف هنعمل ايه مع بعض. خلاص كده يا جماعة، جبنا ايه العجان بتاعنا. اول حاجة هننزل بالبيض. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا طبعا حطاله المضرب علشان الاول في السوائل دي احنا هنحطها مع بعض. بعد كده هنغير ده نحط الخطاف علشان هنعجن طبعا. يبقى اول حاجة هننزل بالبيض بالشكل ده. هنحط طبعا الفانيليا زي ما احنا عارفين، بيض يعني فانيليا على طول. هنحط الاتنين ظرف كده، وكمان هنحط السكر. خلاص يبقى احنا حطينا في العجان ايه؟ البيض والفانيليا والسكر. وعلى فكرة ما عندكيش عجان مفيش اي مشكلة خالص. هنقعد كده بقى في الارض كده ونجيب الطبق بتاعنا ونقعد نعجن. خلاص مفيش اي مشكلة خالص. نبدأ بقى نضرب الكلام ده كله كده. بسم الله. خلاص يا جماعة كده ضربنا البيض والفانيليا والسكر. هننزل بقى بالزبدة اللي معانا. الزبدة عشان بس الجو ساقع شوية. خلاص هبدأ اضرب الزبدة. نقفل بس كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه، كمان هنزل هنا باللبن اللي معانا علشان بس ايه ما اطولش الفيديو. هضرب كل بقى السوائل، وقبل ما انزل الدقيق نرجع ونشوف مع بعض. لو شايفين يا جماعه الخليط بتاعنا اهو. بصي بعد ما ضربته انا حبيت اوريهولك طبعا قبل ما انزل عليه الدقيق. خلاص اهو بالشكل ده. يلا بقى دلوقتي ننزل الدقيق ونكمل وصفتنا. خلاص كده يا بنات، بعد ما شفنا طبعا الخليط بتاعنا هننزل بقى الدقيق كده دفعة واحدة. بسم الله الرحمن الرحيم. لو عايزة كمان تعملي نص الكمية تقدري تعملي نصها،
بس الحقيقه الدونتس دي كان في اكتر من حد طالبها مني فانا بصراحه كنت مكسله طول الوقت، فقلت اعملها لهم بقى وخلاص. خلاص يا جماعه، بعد ما ركبنا الخطاف بتاعنا عشان هنعجن، وكمان هنا مش هننسى بقى الخميره. انا طبعا هحط الظرف كله علشان كمان هي الدونتس عايزينها تخمر بسرعه، وخصوصا كمان دلوقتي الجو يعني مش حر، فهتاخد وقت شويه في انها على بال ما تخمر يعني. نبدا بقى نعجن، واول ما هتحتاج ميه هنحط ميه خلاص لحد ما هنشوف ايه العجينه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. واحده واحده كده. خلاص كده يا جماعه، دي العجينه بتاعتنا بعد ما عجناها اهي. الكيلو اخد النص كيلو لبن بالظبط، وكمان اقل من ربع كوبايه ميه. يعني يا دوب حطيت كده معلقه او معلقتين والعجينه لمت معانا بقت بالشكل ده. وزي ما انت شايفه كمان ملمس العجينه طري جدا كمان بسبب الزبده اللي احنا حطيناها خلاص. وكمان لو ما عندكيش زبده تقدري تحطي معلقتين سمنه، بس طبعا هي الزبده افضل بكتير. خلاص انا طبعا هحطها دلوقتي، هغلفها بورق استرتش كده، وهحاول ادفيها بقى بقدر الامكان علشان تخمر بسرعه، لان دلوقتي زي ما قلت لكم الجو برده مش حر فهتاخد وقت. فانا هغطيها وهدفيها يا جماعه لحد بس ما تخمر كده، ونشوف بقى ايه هنعمل فيها ايه. خلاص كده الدونتس بتاعتنا اهي بعد ما خمرت اهي بالشكل ده، مر عليها حوالي ساعه، ساعه وربع كمان. خلاص بسم الله الرحمن الرحيم. نبدا بس ناخد شويه من الدقيق علشان هنفردها طبعا على الرخامه. الرخامه طبعا نضيفه وزي الفل. نحط لها شويه من الدقيق، هناخد بس نصها بس. بسم الله الرحمن الرحيم. نبل ايدينا كمان بالدقيق علشان ما تلزقش معانا. زي ما انت شايفه كده اهي، يعني على قد الرخامه اعملي العجينه بتاعتك. خلاص كده يا بنات اهو، نبدا بقى نفرد العجينه من اللي معانا او الدونتس بتاعتنا. وخلوا بالكم كمان الدونتس دي من الحاجات اللي بتخمر مرتين، خلاص مش مره واحده. احنا دلوقتي اهي هي خمرت، بعد ما نقطعها هنخليها كمان حوالي ربع ساعه. هي التكنيك بتاعها كده بتاخد وقت شويه هي، معلش، بس هتديكي نتيجه جميله على فكره. وهنفردها كمان، مش هنخليها رفيعه، عشان الدونتس اللي هي بتبقى محمله شويه دي بتبقى احلى بكتير على فكره. حتى كمان لما نحطها في الزيت نحمرها في الزيت بتتنفخ كده بتبقى حلوه جدا. يعني بصي كفايه قوي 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 السمك ده اهو، بس نساوي الاحرف كده بتاعتنا دي بس خلاص. ومعانا هنا ايه القطاعه دي، قطاعه دونتس يا جماعه. لو ما عندكيش تقدري تقطعي بكوبايه، واللي هو الثقب او الخرم اللي في النص ده تقدري تعمليه مثلا بغطاء ازازه صغيره او اي حاجه. خلاص نبدا بقى نقطع. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي الحته اللي هي في النص دي بتنزل لنا كده، على فكره ممكن برضو ناخدها مش هنعجنها تاني، ممكن نقليها بنفس الشكل ده، بس احنا الحقيقه بنلمها يعني وبنعجنها بنشكلها تاني زي ما انت شايفه كده. بصي اهو تطلع معاكي دونتس حلوه جدا. بس كده شايفه اهو، اهي دي شكلها يا جماعه. بصي ده شكلها اهو
بالشكل ده. زي ما قلت لك السمك بتاعها كده ما يبقاش رفيع قوي وما يبقاش برضو سميك قوي، يعني دايما خليكي في الوسط. خلاص هي بالوضع ده هتخمر تاني، هنسيبها كمان ربع ساعة هتلاقيها اتنفخت كده خلاص عشان تطلع معاكي ناجحه. خلاص يا جماعه عشان بس ايه انا حاسه الفيديو هيبقى طويل شويه، هقطع كل الكميه دي وقبل ان شاء الله ما احمرها في الزيت نرجع ونشوف شكلها مع بعض. خلاص يا جماعه ده شكل الدونتس بتاعنا بعد ما قطعته كله بالشكل ده اهو، شايفاه كده. بصي الكميه كبيره جدا طبعا، الكيلو دي عمل لنا كميه هايله. دلوقتي بقى هنبدا نحمر في الزيت، بس هنجيب الجزء اللي هو اول جزء ده اللي احنا عملناه، هنبدا بالتحمير اللي هو اول جزء اللي احنا قطعناه خلاص. حتى بصي لاحظي كمان انه خمر تاني اهو، شايفاه كده. هنبدا من هنا اللي هو اللي قطعناه في الاول عشان ندي للباقي ده فرصه يخمر على بال احنا ما نحمر. خلاص يعني هناخده بالتدريج. خلاص كده يا جماعه. انا في الاثناء دي طبعا حاطه الزيت على النار علشان يسخن، هنزله في الزيت بس مش عايزه الزيت يكون سخن قوي عشان ما يلونش معانا بسرعه وتبقى الدونتس من جوه نيه. خلاص يلا بقى دلوقتي نروح نحمر. خلاص كده يا بنات الدونتس اهي بدأنا ننزلها في الزيت. اول ما تحطيها رش عليها بالمعلقه كده علشان تتنفخ معاكي. بصي اهي بسم الله الرحمن الرحيم. اللي نزلت في القاع دي دلوقتي هتيجي لفوق كده اهي. بص زي ما انت شايفه اول ما تطلع ابدأي رش عليها زيت كده علشان تتنفخ معانا وتبقى جميله بالشكل ده. نبدأ نقلب. بصوا كمان يا جماعه انا بحب اقليها او احمرها في حاجه غويطه خلاص. وكمان ما تمليش الحاجه اللي انت بتحمري فيها، يعني اديها مساحتها كده علشان ما تلزقش في التانية، وكمان علشان شكلها نحتفظ بشكلها يعني. خلاص كده اهو بالشكل ده احمر كل الكميه اللي معايا ونرجع نشوفها بقى لما نفنشها مع بعض. خلاص كده ده شكل الدونتس بتاعنا بعد ما حمرناه. بصي قطع كميه هايله، وكمان بصي درجه التحمير بتاعته حلوه جدا. اهم حاجه وانت بتحمريه رشي عليه كده من فوق زيت بالمعلقه علشان ينفخ معاكي زي ما انت شايفاه كده. خلاص طبعا لازم نطلعه على ورق او على مناديل علشان الزيت الزياده اللي فيه. طبعا الورق او المناديل هيشرب الزيت الزياده ده، وهنسيبه يبرد شويه قبل كمان ما نزوقه مع بعض. خلاص كده يا جماعه يلا بقى دلوقتي نزوقه مع بعض. هو دلوقتي ايه برد مش سخن يعني. يلا نجيب الشوكولاته بقى ونشوف هنزوقه ازاي. خلاص كده يا جماعه دي المقادير. اول حاجه اللي احنا هنزوق بيها الدونتس، معايا نص كيلو من الشوكولاته الغامقه بالشكل ده بشرتها، وكمان هنا ربع كيلو من الشوكولاته البيضاء، ومعايا كمان الوان ازرق وبينك، وورق كب كيك هقولك في الاخر هنعمل بيه ايه، وهنا معايا ده دست في الاخر برضو هقولك هنعمل بيه ايه. خلاص هسيح الشوكولاته دلوقتي ويلا بينا بقى علشان نفنش الدونتس بتاعتنا. خلاص كده يا جماعه اهي الشوكولاته بتاعتنا بعد ما سيحناها اهي بالشكل ده. حطيتها طبعا في الميكروويف اهي ساحت بمنتهى السهوله. وكمان هنا الجزء اللي هو الابيض قسمته لجزئين. خلاص كده اهو نبدا بقى نلونه. هنلون واحد باللون الازرق، نحطه ونقلب كده نشوف بس درجه اللون. ما تخافيش طبعا الالوان دي صحيه ما تخافيش منها خالص. لا كمان نغمقها شويه تدينا اللون الازرق كده، يبقى شكلها جميل ولذيذ، يبقى لونها كده فيه بهجه شويه وهتبقى جميله. نقلب ونشوف درجه اللون كده كويس. تفتكروا كده كويس ولا كمان نحط لها نقطه تانية؟ لا انا بقول ايه كمان نقطه تانية عشان الاغمق منها بتبقى جميله، بس كفايه قوي كده. هي كده حلوه قوي مظبوطه. الزرقاء دي بتبقى شكلها حلو قوي. في ايدينا طبعا نغمق نفتح في ايدينا احنا
عشان بس مطولش عليك. ونعمل التانية كمان باللون البينك، وبرده هنظبط اللون حسب ما احنا عايزين. نقلب ونشوف هنحتاج تاني ولا لا. نحط كمان نقطة وخلاص. ايوه راحت فين؟ دخلت تاني. خلاص كده يا بنات اهو عملنا الازرق والبينك، ومعانا الشوكولاته الغامقه. انا هعمل واحده او اتنين بس معاكم علشان ما اطولش عليكم اكتر من كده. هاتي منديلي ملوكه لو سمحتي. بصي الازرق ده لونه حلو قوي. ميرسي. بصوا انا نزلت واحده كده في الشوكولاته البني. نبدأ برضو نرصها على نفس الورق اللي معانا ده اهو. نعمل دي بقى ايه وليكن زرقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي هتغطسيها كده بمنتهى السهولة اهي، مفيهاش اي حاجة بالشكل ده. هننزل بس الزيادة علشان كمان وشها يتساوى معانا. بصي بقى شكلها جميل. خليها هنا. نعمل كمان واحدة بينك. بس بقى خلي ايه ولادك يقعدوا يعملوا معاكي، بصراحه هي متعه على فكره، حلوه جدا وهيفرحوا بيها. ننزل دي كده في البنك اهي. بس خلاص خلاص كده يا بنات. بصوا اهو الثلاث الوان. هكمل الكميه دي بقى وهزوقها بقى على ذوقي ونرجع نشوفها في الاخر خالص. بصوا يا جماعه هعمل واحده بس قدامكم كده. بصي اهي الدست اللي كنت بقولك عليها. بصي بالفرشه كده. بصي اخد الدونتس في حته تانية خالص اهي زي ما انت شايفه اهي. بصي بالفرشه كده. بصي شكلها تحفه تحفه تحفه. وهنا كمان هناخد كده حته صغنونه خالص من الشوكولاته، مش كتير. خلاص يا جماعه. بصوا كمان هنا معايا الشوكولاته الصغنونه دي. بصي القلب ده بصي شكلها حلو جدا. وكمان هنحطها في الورقه بتاعه الكب كيك بالشكل ده. بصي بقى في منتهى الشياكه، شكلها حلو جدا. بصي بتبرق ازاي. ده الدست اللي كنت بقولك عليه، انا بحبه جدا. خلاص نكمل بقى الكميه كلها ونرجع نشوفها في الاخر. خلاص كده يا بنانيت اهي الدونتس بتاعتنا بعد ما خلصت. بصي زوقتها اهي بالشوكولاته اللي احنا كنا عاملينها الملونه، وكمان الشوكولاته الغامقه دي بالدست اللي احنا قلنا عليه. بصي شكلها فظيع، بس على فكره الكاميرا ظلماها، هي على الطبيعه احلى من كده بكتير جدا. وكمان كيلو الدقيق. بصي كميه الدونتس اللي طلعت بسم الله ما شاء الله كتير جدا. اعمليها وهادي بيها حبايبك. انا كان ناس كتير طلبوها مني على فكره الفتره اللي فاتت، بس بصراحه ما كنتش لسه عملتها يعني. فلما عملتها قلت اصورها لكم علشان طريقتها ان شاء الله تعجبكم، وهي سهله. جربيها ان شاء الله تعجبك. بس كده، ده كان فيديو النهارده. باي باي يا حبايبي.